الجنية يا حسين. في الحلقة القادمة. ما فيهاش حبايب، اللي دقيته الفلوس ممكن يعمل أي حاجة. هل راح يوقع نصار بفخ عيسى الوزان؟ أنا عيسى. مقصود الكلام يا أخد فوق نصار. العتاولة غدا 9 بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.